السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقاء عاملين إيه؟ معاكم أحمد عصام في حلقة جديدة النهاردة. حلقتنا النهاردة كتبها لنا الكاتب إسماعيل هشام، حابب أشكره جدا. وقبل أي حاجة متنساش تتأكد إنك مشترك في القناة ومفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبدون مقدمات كتير يلا بينا نخش في حلقتنا. إحنا كبشر تقريبا واحد، عندنا مهارات أو حاجات شبه بعض، لكن في نوعية كده بتكتسب أشياء بتكون لعنة على أصحابها. يعني مثلا اللي عنده شفافية عالية دي حاجة صعبة، لأن الشفافية دي ممكن تخليه إن هو يشوف الجن نفسه بأشكاله الحقيقية. الحاجز اللي ما بينه وما بين الجن ضعيف، يكاد يكون مش موجود. في كلام كمان بيتقال إن الشفافية دي ممكن تخليه يتواصل مع أرواح الأموات. خلينا نقول إن كلامنا النهاردة على مجموعة من البشر اسمهم الزهريين. أكيد سمعت عنهم حتى لو كانت بالصدفة. في ناس ممكن دلوقتي تقول هو ايه يا عم الكلام ده، انت بتصدق فيه او حاجة؟ ده خرافات واساطير. فاحنا النهاردة هنحاول نحلل الموضوع ده برؤية من اكتر من جنب، زي الجانب العلمي والجانب الديني والجانب الروحاني. بس خلونا نعرف الاول يعني ايه الزهريين. في ناس بتقول ان كلمة زهريين هي كلمة مشتقة من كلمة الزهر. عارفين انتم الزهر اللي هو بيبقى فيه ارقام من 1 ل6 وبيستخدم كوسيلة للترفيه او اللعب، هو ده المقصود بيه. نكمل كلامنا. طيب ايه علاقة الاتنين ببعض؟ في ناس بتقول ان دي علامة للحظ، ان الشخص الزهري هو دايما سعيد الحظ. في رأي تاني بيقول ان كلمة الزهريين هي كلمة مشتقة من كلمة الزهار، والكلمة دي اشتقت من اسم كتاب من اهم كتب اليهودية. طب الكتاب ده عبارة عن ايه؟ هو اقوى كتاب يهودي للسحر. الكتاب ده له اسم تاني والمعروف بيه اكتر وهو كتاب التنوير. طب فين أول مرة يتقال فيها الكلمة دي أو يكون في تفسير للكلمة دي؟ الحقيقة مفيش فترة ثابتة ظهر فيها الكلام ده. كلام حواليه أساطير كتير، بس معظم الأساطير دي اجتمعت على كلمة واحدة، هي إن كلمة الزهريين أصلها من الحضارات القديمة، يعني الحضارات الشعبية في أفريقيا. وانتشر المصطلح ده جدا في بلاد المغرب، وهتلاقي كمان أكتر من دولة مصدقة في الكلام ده هي دولة المغرب. طب إيه علاقة المغرب بالكلام ده؟ طيب تعالوا نعرف ايه الحاجات اللي بتخليه يختلف عن باقي البشر. اول حاجة بيتقال ان هو سهل التواصل مع اي عالم غريب، وتحديدا الجن او الاشباح. ببساطة جدا يقدر يتواصل مع اي شخص منهم. ومش بس كده، ده بالنسبة للسحرة والدجالين هو حاجة عاملة زي الطبق الذهب اللي بيها يقدر يحضر الجن لخدمته بكل بساطة. ومن مميزاته ان هو بيكتسب الحظ عن طريق الطاقة الروحانية اللي موجودة معاه، بتبقى معاه في اي مكان بيروح. بيقول كمان انه عنده القدرة للوصول لأي كنز موجود تحت باطن الأرض، لأن معروف في الكنوز والحاجات الأثرية اللي زي دي بتكون عليها رصد مش أي شخص بيعرف يتعامل معاه. الأشخاص الزهريين بس بينزلوا بسهولة جدا ومن غير ما يتأذوا، حتى الجن بيكون شايفهم ومش قادر يتعامل معاهم ولا يعمل معاهم أي حاجة. بيقول كمان انهم موجودين في الدنيا بتاعتنا دي عشان يكونوا همزة الوصل ما بيننا وما بين عالم الجن. طلع كلام كتير واتقال كلام كتير ان ازاي الشخص ده بيبقى زهري او بيوصل للمرحلة دي. في ناس بتقول ان هو بيلبسه جن وهو صغير وبيفضل مكمل معاه، بس الشخص ده مش بيفضل هو اللي عايش معانا، بيتم استبداله بحد شبهه بالظبط من عالم الجن ويرجع لنا ويفضل عايش معانا بشخصيته، ومن هنا يبقى شخص زهري. يعني بالاستنتاج كده ان الشخص الزهري هو شخص من الجن في الاصل، بس اتبدل بشخص من عالمنا. طب ازاي اعرف ان الشخص ده من الزهريين؟ تعال اقولك. اول حاجة تركز فيها هي الفم، بالتحديد اللسان. هتلاقي في اللسان فيه خط طولي ومعوج شوية، وده ممكن يسبب صعوبة في الكلام او حتى الاكل. اما العلامة التانية فهي شكل الخطوط اللي في الايدين، بتكون مرسومة بشكل مختلف غير الطبيعي اللي موجود في ايدينا، احيانا بتبقى ظاهرة على ايد واحدة بس. تالت حاجة وهي العينين. العينين بيبقى فيهم عين بتلمع جدا غير الطبيعي، وبيبقى فيه زي سنة حول خفيف، وفي عين ضعيفة وعين قوية جدا. في ناس كتير بتصدق في وجود الزهريين، زي مثلا المغاربة. في ناس منهم بتخاف جدا على أولادهم لما يظهر عليهم الأعراض دي، لأنهم طبعا عارفين إن أولادهم كده هيبقوا مطمع لأي ساحر أو دجال يقدر يستغلهم. ودايما
الدجالين والسحرة بيبقى ده مبتغاهم، لانهم ممكن ببساطة ياخدوه ويستغلوه، سواء بقى في فتح المقابر بتاعة الآثار، ممكن كمان يلاقوا منهم اصلا مرميين في الشارع ياخدوه ويستغلوه بأي طريقة هم عايزينها. احيانا كمان لو لقوا حد هم مش عارفين يوصلوا له بتوصل معاهم للخطف او للقتل، ودي بتكون نهايتهم. طب تيجي نقولك على حاجة كمان ضمن مواصفاتهم. بتتقال كمان لون الدم. في معتقد الدجالين والسحرة بتقول ان الزهريين لون دمهم بيكون مايل اكتر للورد الفاتح. بيقال ان دم الزهريين هو من افضل انواع الدم للتحضير والشعوذة، عشان كده الدجال بيبحث عن شخص فيه كل الصفات دي، حقيقي هو كنز كبير بالنسبة له. وكمان بيتقال ان دمهم بيكون بمثابة حياة جديدة للجن، وبيتقال ان هو كمان الزئبق الاحمر اللي طبعا اسطورته مشهورة ومعروفة هنا في مصر. تعرف كمان ان في تصنيفات للزهريين؟ طيب مين حط التصنيفات دي؟ طبعا الناس ليهم علاقة بالسحر. التصنيفات بتتغير من شخص للتاني على حسب ظهور العلامات اللي تثبت الزهريين. يعني عندك مثلا شخص كامل عنده العلامات اللي تثبت ان هو من الزهريين، وده بيبقى زهري من الدرجة الاولى، وبيكون من اكتر الاشخاص المطلوبين. بالنسبة للي عنده علامة اليد او علامة اللسان، ده يعتبر ان هو من الزهري للدرجة التانية. اما اللي بيظهر عليه باقي العلامات بدون اللسان والايد، ده بيعتبر من الدرجة التالتة. طيب تيجي نشوف قصة حقيقية تخص الموضوع ده. الموضوع تحديدا كان في المغرب. كان في دجال بيقال انه كان موجود في المغرب، وكانوا اول حاجة دايما بيعملوها عشان يفتحوا بيها مقبرة، بيجيبوا الطفل ده ويكتبوا على وشه حاجات زي طلاسم وتعويذ، وما بينها كمان بيكون فيه رسومات. بعد كده بيبدأوا يجرحوه اكتر من جرح عشان دمه ينزل، وبيجبروا الطفل ده ان هو لازم يمشي حافي وهو مجروح عشان الدم بتاعه ينزل من على جسمه. ممكن يخلوه يمشي وهو بالشكل ده لساعات كمان من غير لا اكل ولا شرب، ولحد ما يقع، لان وقعته دي بيكون معناها ان الكنز موجود في المكان اللي هو وقع فيه. فبيبدأوا بالحفر ويخلوا الشخص ده ينزل، لانه طبعا محمي، فبيطلع كل الموجود تحت الارض، وبعد كده بيسيبوه يروح لاهله. الاغلبيه بيعملوا كده، الاغلبيه مش كلهم. امال بيعملوا فيهم ايه تاني؟ في بعض الاطفال بيختفوا نهائيا، ايوه، وفي بعض منهم بتظهر الجثث بتاعتهم بس اللي تم اكتشافها، ولحد دلوقتي اهاليهم ما يعرفوش عنهم حاجه كمان. هل هم ميتين؟ هل هم لسه عايشين وفي ناس بتستخدمهم في السحر؟ محدش عارف. تكون في حوادث خطف كتير في المناطق اللي بيصدقوا في الكلام ده. ومن ضمن الاطفال دي كان في طفله اسمها ناديه عندها 6 سنين. ايه اللي حصل لناديه؟ ناديه كانت ماشيه مع اخوها بعد ما نزلوا البيت واتجاههم للمدرسه، اللي على فكره المسافه ما بينها وما بين البيت 2 كيلو بس. فجاه هما بيتكلموا ظهر عربيه سودا والازاز بتاعها كان غامق، طلع منها شخص لابس جلابيه صوف، وده على كلام الاخ. بيكمل كلامه فجاه شخص غريب خرج وطلع فلوس واداها للبنت، واول ما البنت خدت الفلوس مسك ايديها وبدا يركز في العلامات اللي موجوده والخطوط اللي مرسومه عليها بشكل مختلف، وبدا تظهر على ملامحه الابتسامه كانه لقى حاجه بصعوبه. البنت ساعتها افتكرت كلام ابوها ان هي ما تقفش مع شخص غريب، ولسه هتمشي الشخص كتم بقها واخدها على العربيه. الاخ راح بسرعه عشان يبلغ اهله. الاهل اول حاجه فكروا فيها وهو تبليغ الشرطه، وببساطه استنتجوا ان بنتهم كان عندها العلامات اللي موجوده عند الزهريين، وراحوا قالوا لهم ان هم خايفين يكون في دجال او ساحر هو اللي خطف بنتهم عشان يستغلها. ووصفوا الطفله للشرطه، وبدات الشرطه بالفعل تدور على وصفات الطفله دي والمواصفات اللي قالها الاخ عن الراجل. يوم يومين 3 مفيش اي اخبار، لحد ما جه بلاغ ان في طفله مقطوعه الراس مرميه في الغابه. راحت الشرطه لمكان الحادثه وبداوا يشوفوا الجثمان فعلا، بنت بدون راس. مش بس كده، دي كانت من غير عين، وفروه الراس مقطوعه بشكل مرعب جدا. البنت كان عندها 6 سنوات. لما بصوا في ايديها لقوا العلامات الغريبه اللي احنا كنا اتكلمنا عنها واللي امهم كانت مبلغاهم بيها، فطلبوا منها الحضور. واول ما شافتها اكدت ان هي دي بنتها تمام، وتم تشريح الطفله وبعدها دفنها، ولم يكتشف حتى الان المجرم. قضيتها خلصت لحد هنا. طب نروح لقضيه تانية. الطفله نعيمه الروحي، تقريبا مفيش حد من المغرب ما يعرفهاش، وكله يعرف القصه بتاعتها وايه اللي حصل لها. في 17 اغسطس 2020، احنا بنتكلم في حاجه حصلت من 2 سنين بالظبط، يعني حدث قريب تقريبا مش بعيد. للاسف كانت مولوده باعاقه حركيه، كانت بتمشي بخطوات بسيطه جدا وما بتقدرش تمشي مسافات كبيره. في اليوم 19 كانت ماشيه هي واختها اللي كان عمرها ساعتها 12 سنه، وكانوا متجهين لزياره اهاليهم.
فجأة نعيمة اتخطفت، وكل ده في أقل من 5 ثواني. جريت الأخت بسرعة عشان تبلغ والدها. أول حاجة عملوها وإن هو بدأ يدور في المنطقة، لأن الموضوع كان لسه كام دقيقة، مش هيلحق يخرج بقى في المنطقة يعني. كل الناس بدأت تدور معاه، لكن في الآخر فشلوا، وقرروا في النهاية إن هم هيروحوا يبلغوا الشرطة. ولما الشرطة سألته وعرفت إن هي زهرية، بدأوا يحطوا احتمالات شبيهة للواقع ممكن تكون حقيقية، إن هي اتخطفت من جانب ساحر أو مشعوذ. الناس برضو ما سكتوش، وقرروا إن هم هيعملوا حملات وتفتيش للمكان كله. المنطقة دي كانت معروفة في وقتها إن الناس بتدور على الدهب كتير، فقالوا أكيد اتخطفت عشان يعرفوا يطلعوا دهب. استمر البحث لمدة 40 يوم متواصلة، وفي اليوم ال41 جه مكالمة من فلاح بيقول إن هو كان بيبدأ شغل عادي ويزرع أرضه. فجأة وهو بيزرع ومندمج لقى بقايا عظم مدفون جنبها ملابس لطفلة لا تتعدى 10 سنوات. راحت الشرطة لمكان البلاغ وبدأت في التحقيق، وظهرت أم الطفلة، وأول ما شافتها بدأت تصرخ لأنها عرفت الهدوم بتاعت بنتها. لكن كان في بصمات المرة دي، وقدروا يوصلوا للمجرم اللي عمل كده بعد 5 أيام بالظبط. لقوه هربان عند بيت من بيوت قرايبه، وتم القبض عليه. ولما اتقبض عليه بيقول ان هو حاول انه يخفي الجثة، وان هو رماها في المصرف، لكنه ما كانش يعرف ان المصرف هياخدها للأرض الزراعية، وهيتكشف كمان. لما دوروا اكتر ورا الراجل ده، ما كانش اول مرة يعملها، وكان في ضحايا كتير جدا ليه، وكلهم اطفال، علشان بس يوصل للكنوز اللي تحت الارض. وغيرها من الجرائم اللي حصلت، اختطاف اطفال، وكلها تخص الدجالين والسحرة. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. حابب اشكر الكاتب اسماعيل هشام لاعداده لحلقة النهاردة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ولو الحلقة عجبتكم ما تنسوش تسيبوا لنا رأيكم في الكومنتات. كمان ما تنسوش تنضموا للجروب بتاعنا على فيسبوك، هتلاقوا اللينك بتاعه تحت في الديسكريبشن. واي حد عنده قصة حقيقية حابب يحكيها، او قصة من كتابته وحي خياله، يقدر يبعت لي على الاكونت الشخصي برضه، هتلاقوه تحت في الديسكريبشن. كنت انا معاكم احمد عصام، تصبحوا على خير.